السلام عليكم. تلاقينا في هاد الفيديو في بارتي 2 ديال لي كوردوني بولار. دوني بولار خليكم على فيديو. حاجه خصنا نعقلوا عليها ا روتونير كوم ريزومي. فيكتور بوزيسيون او ام ديالي في لا باز بولار هو ار او ار. مزيان، هذا اش قلنا عليه سي لو فيكتور بوزيسيون. فيكتور بوزيسيون بيان سور هذيك ار elle dépend du temps، راه كتبدل مع لو طون. غير الا قال لك في التمرين ولا في البروبليم قال لك ار سي اون كونستانت، داكور. اما ار راه كتشونجي، يعني غيكون عندها الديريفي ديالها، غتقدر ندير لها الاشتقاق. وعطاونا او ار او الديريفي ديال او ار بارابور ا دي تي تعقل عليها هي ار ديال تيتا بوين او تيتا، وحتى الديريفي ديال او تيتا سور دي تي est égal à moins θ point ER. هادو غينفعونا بزاف باش نبغيو نجبدو لاكسيليراسيون وباش نبغيو نجبدو لا فيتيس. سي كلير. الوغ عقلوا لي على هاد اللعيبات هادو وغندوزو نجبدو الفيكتور بوزيسيون. الوغ ماشي فيكتور بوزيسيون مي فيكتور فيتيس، باردون. فيكتور فيتيس في. Alors, vecteur vitesse, c'est quoi? Par définition, vecteur vitesse ديال le point M dans le repère R. قلناها في الشابيتر الاولى ديال الانتروديكسيون، اللي ما شافهاش يرجع يشوفها. هي الديريفي ديال او ام سور دي تي بارابور ا ار. يعني الديريفي ديال من ديال هاد او ام هادي اللي هي ار او ار سور دي تي. تري بيان بارابور ا ار. Alors, il y a le dérivé de R sur dt suivant ER plus R dérivé de ER sur dt par rapport à R. Bien sûr, c'est ici par rapport à R. Alors, غادي نشوف اشنا هي هذه TER sur dt. راه هي هذه و R dr sur dt R point. هي R point. Ça marche. Alors, la vitesse devient M sur R. Il y a dérivé de R par rapport à dt, il y a R point ER plus R. Dr sur dt, il y a θ point Eθ. Ça marche. On a l'expression de la vitesse dans la base polaire. كلشي متبع. اللي ما فهم شي حاجه يرجع للفيديو عاود يوقف ويحاول يدير ورقه والسيلو ويتبع معايا. كوم سا تفهم داكشي وحاول تجبد هادوك لي ديريفي راسك باش تعقل عليهم. دابا غنجبدو شنو؟ لو فيكتور اكسيليراسيون. فيكتور اكسيليراسيون. اشنو هو فيكتور اكسيليراسيون؟ هو الديريفي ديال الفيتاس، هو الشقاق سيدي ديال الفيتاس. اكسيليراسيون دو بوين ام دون ار راه هو ما الا الديريفي ديال الفيتاس بارابور او طون دون لو روبير ار. يعني غنديريفيو هادشي كامل للفوق. هي ار بوين ديريفي ديال ار بوين او ار زائد ار تيتا بوين او تيتا سور دي تي. ايوا هنا حل معايا عقلك وتبع معايا مزيان اش غندير. فوالا شوف معايا انا مزيان اش غندير. انا عندي هنايا غنبدا ايطاب باغ ايطاب. يلا دقه دقه. ايتيغال اش عندي هنا؟ ار بوين خصنا نديريفيو هاد ار بوين تعطينا دي R point sur dt suivant A suivant ER ما نساوهاش بلوس سالينا مع R point ندوزو ل ER تعطينا R point DER sur dt. très bien. بلوس عندي R الديريفي ديال R بارابور dt، ولكن باش ندير الديريفي دو R بارابور dt ما ننساش داكشي باش مضروبه في تيتا بوين او تيتا. دزت ال R ندوز تيتا بوين هي R dθ point sur dt suivant Eθ. très bien. اش باقي اخر؟ بقات ليا Eθ plus r θ point dérivé ديال Eθ sur dt par rapport à r. très bien. دابا نرجع اشنا هي dr sur dt هادي؟
هادي غنسميوها ار دو بوان دي او ار سور دي تي. شناهي هي تيتا بوان او تيتا. مزيان. شناهي دي ار سور دي تي هي ار بوان. شناهي دي تيتا بوان سور دي تي هي تيتا دو بوان. راه الديريفي ديال الديريفي راه ديجا هي تيتا بوان، وغنديرو لها الديريفي غنزيدو واحد بوان اخر حيت البوان كتعني الديريفي. و دي او تيتا سور دي تي ما هي الا موان تيتا بوان او ار. صافي. نعاود نكتب دابا هادشي ونجمع اللي عندهم او ار بوحدهم اللي عندهم او تيتا بوحدهم. فوالا تبع معايا. الوغ دابا عندي هي ار دو بوان او ار بلس ار تيتا بوان او تيتا بلس ار بوان تيتا بوان او تيتا بلس ار تيتا دو بوان او تيتا moins r تيتا بوان او كاري او ار. فوالا. اشنو كنلاحظو دابا؟ عندي هنايا واحد ار تيتا بوان. داكوغ. بلاتي ار دو بوان او ار ار بوان باردون. عندنا ار بوان هنا. هاني نسيتها. عندنا ار بوان تيتا بوان ار بوان تيتا بوان. هادو غنجمعهم بجوج غتولي عندي دو ار بوان تيتا بوان سويفون او تيتا. متفقين. عندي ار بوان ها هي هاد دي او ار سور دي تي تيتا بوان او تيتا. عوضتها ولات ار بوان تيتا بوان او تيتا بلس ار بوان تيتا بوان او تيتا. بجوجهم غيعطوني جوج. هادي سويفون او تيتا بلس ار تيتا بوان او تيتا. انا تعمد نكتب افيك دي كولور باش يبان لك. هادي غتكون هي ار دو بوان او ار بلس وهنا نديرو موان ار تيتا بوان او كاري او ار. غنجمع هادوك لي سويفون او ار بوحدهم وهادوك لي سويفون او تيتا بوحدهم باش نحصلو على لاكسيليراسيون ليكسبرسيون دو لاكسيليراسيون فينال. سي كلير. تنظن داكشي راه ساهل. خص الانسان غير يعاود يتبع ويعاود يدير لي كالكول بوحدو باش الوغ. هنا عندنا هي ار دو بوان. شكون اللي كاين اخر سويفون او تيتا او ار؟ كاينه موان ار تيتا بوان او كاري. هادشي كامل سويفون اس سويفون او ار بلس فاكتور دو ار بوان تيتا بوان plus r تيتا 2 بوان سويفون او تيتا. هنا كنكونو لقينا ليكسبرسيون ديال من ديال لاكسيليراسيون ديالنا. داكوغ. الوغ اون بو نوتي هادي كامله نسميوها ا ار وهادي نسميها ا تيتا. هادي تسمى اكسيليراسيون غاديال. بارفوا كيقول لك كتلقاه كيسميها هادي كيسميها اكسيليراسيون غاديال على سويفون او ار اكسيليراسيون. تري بيان. غاديال هادي اكسيليراسيون اورتو غاديال. تري بيان. حتى لا فيتاس راه كنا قبيله باش لقينا دو كومبوزونت. رجع لا فيتاس الى لقيتها الفوق. لقينا دو كومبوزونت لا فيتاس. داكوغ. هنايا حتى هنايا نقدر نسمي هادي كامله في ار افيك فيكتور وهادي في تيتا افيك فيكتور. علاش؟ حيت خديت لي فيكتور معاهم. الو حتى هنايا نقدر نسمي هاد لابارتي هادي في ار فيكتور بيان سور ار بوان او ار و في تيتا نقدر نسميها ار تيتا تيتا بوان او تيتا. حتى هادي حتى هي كتسمى فيتاس غاديال وهادي كتسمى فيتاس اورتو غاديال. فيتاس اورتو غاديال. عقلوا على هاد المسائل هادو. سي كلير. كنظن الامور واضحه. اش بقى لينا؟ باقي لنا فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. هنا خصكم تتبعوا معايا شويه. الوغ غنبداو دابا لو ديرنيي فيكتور سي لو فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. الوغ فهاد فيكتور ديبلاسمون اليمونتير نعاودو نرسمو الشيما ديالنا. ديبلاسمون ان تي اليمونتير اللي هو دي او ام اليمون دي او ام. الوغ دابا غادي نشوف نرسم الشيما ديالي.
عندي toujours x هنا او y عندي r point m vecteur vient l'angle θ. d'accord. alors déplacement élémentaire كما درنا في الكارتيزيان غنديرو في بولار ان m غادي ديبلاصا بواحد لا ديستونس من هنا حتى لهنا غتمشي من هنا حتى لهنا. الوغ باش غتمشي ليا r من هنا حتى لهنا من m جوسكا m بريم هنا كيكون عندي واحد ديبلاسمون ياك باش كنمشيو m هاد m هادي عندها لي كوردوني r و θ و m بريم عندها لي كوردوني r بلس dr واحد لا فارياسيون ديال r اللي هي dr و θ بلس dθ. تنظن كلشي واضح. الوغ ا فوتر افي r غادي ديبلاصا بهاد لا ديستونس d de r ça marche d de r suivant er bien sûr suivant er يعني هي هاد لا ديستونس هي هاد لا ديستونس هاي داكوغ متفقين. وبالنسبه للثيتا ديك لا فارياسيون ديال الثيتا غادي ترسم ليا واحد القوس هنايا اللي هو هذا ديبلاسمون ثيتا هذه هي pour bien comprendre هاد لا بارتي هادي الصغيره هذه هي دي ثيتا وهاد القوس هذا هو r دي ثيتا هذا هو r دي ثيتا. bien sûr puisqu'on part sur la variation de r c'est-à-dire dr suivant er باش كنعطيو لا فارياسيون ديال ثيتا اللي هي دي ثيتا كنمشيو suivant e ثيتا سي كلير. الوغ عندنا هاد لو بوين ام داز منا لهنا تكريا لينا هاد اليمون دو سيرفاس اللي هنا هاد لا بارتي ديالو هنا هي دي ار لوطر كوتي هي ار دي ثيتا. الوغ دي او ام فينالمون دي او ام اشنا هو هو دي ار سويفون او ار بلس هاد لا فارياسيون هادي هاد لارك هذا هاد القوس هذا اللي هو ار دي ثيتا suivant e θ. هذا هو le vecteur déplacement élémentaire. d'accord. le vecteur déplacement élémentaire في les coordonnées bien sûr les coordonnées polaires. كتشوفوا les coordonnées polaires فيهم غير جوج ديال لي فيكتور علاش حيت في البدايه ديال لا فيديو قلت لكم ان هاد لا باز او هاد لو سيستيم دو كوردوني هو خاص غير بلو موفمون بلون يعني الحركات المستويه ما خاص بالحركات ثلاثيه الابعاد اللي كاينه في الفضاء. فاهمين؟ بون جيسبر تكون لا فيديو عجباتكم تكونوا فهمتوا. تنصح اي واحد انه يعاود لا فيديو بشويه عليه اكومباني افيك ستيلو ورقه باش يتبع باش يدير حتى هو لي زانتيغرال باردون لي ديريفي ديالو ويفيريفيي en même temps مع les résultats obtenus dans la vidéo. Bon, merci pour votre attention. N'oubliez pas d'abonner dans notre chaîne. On est arrivé à la fin de la vidéo. Au revoir.